السلام عليكم. اليوم غادي نهضروا على كلير فويس، هاد الموقع ديال المقالات و PDF. هذا الطريقة ديال الخدمة ديالو هو كنحطو فيه المقالات ديالنا كنصوبوهم، يعني ماشي غير كنصوبوهم وكنديرو حنا كوبي كولي. دابا نشرح لكم الطريقة كيفاش. وهاد المقالات ممكن نعمروهم بحال يعني كنربحو منهم. إذا كيدخل دابا شي واحد كتعجبو المقالة كيبغي ياخدها، يعني كيشريها من عندك. دابا نشرح لكم الطريقة كيفاش. دابا حنا باش بنادم يبقى خدام مزيان بحال هكا ما يبقاش يشوف شحال ديال المقالات دار، لا باقي ما خدم عندي حتى شي واحد. خصو يبقى خدام وينسى هذيك البارتي ديال الفلوس، خصو ينساها. يبقى غادي خدام كما هو غادي خدام كما داكشي يعني الكونتيني ديالو كيولي كبير. وفي نفس الوقت ضروري من شي واحد غادي يدخل لعندك وغادي يشوف، يعني قد ما بنادم شاف الكونتيني ديالك عجبو دونك غادي ياخدو. وفي الزوين في هذا يعني كيبيع لك الحروف، يعني كل حرف يعني بشحال القيمة اللي كدير ليه. انا نعطي واحد المثال دابا هنايا. دونك دابا بحال هادشي نعطيكم مثال بحال يعني هو كيعطيوكم في الاول كيعطيكم يعني القيمة ديال الحرف بشحال، يعني واش كتبداه يعني بالسنت يعني بالدولار، واش كتبداه ب50 يعني ولا 50 سنت ولا كتحسبو ب16 ولا شوف كل واحد كيفاش كيدير. هما الاغلبيه كاين كيبداه من الدولار يعني من دولار واحد، والمينيموم كيكون كيديروا كل واحد كيفاش كيدير. كاين اللي كيدير 90 50 فهمتي، كل واحد كيفاش كيدير. حنا المهم في هذا الشيء هو دابا المثال اللي نعطيكم دابا واحد المقاله بحال تقريبا شي 400 تكون فيها شي 450 بحال قلنا حنا شي 450 حرف، يعني 450 حرف حنا غادي نضربوها في دولار. نورمالمون راه شحال كتعطي راه باين الحساب ديالها هذيك كتعطيكم 450 يعني 450 دولار. نورمالمون الا دينا في المينيموم يعني الا واحد الانسان خد جوج ديال المقالات 3 4 يعني خدنا عندك، يعني كدير ليه واحد كيكون واحد التخفيض على حساب شحال. الا درتي غير هاد 0.5 وضربتيها يعني على حساب المقاله فيها 700 ولا شحال فيها مقاله وحده حنا قلنا نورمالمون راه كتعطي 350 دولار، يعني راه مزيانه، يعني هذه راه مزيانه. المهم انا عطيتكم غير يعني القيمه ديال حيت كيحسبوا شي بالحروف. القيمه ديال يعني ديك المقاله شحال فيها من حرف شحال كتكون القيمه ديالها بالفلوس. المهم اللين ديال السيت هو هذاك الفويس، غنمشيو نخلي لكم اللين ديالو في الديسكريبسيون وهو اللين الاخرين. يعني اللين يعني نورمالمون عندنا هذا هو السيت اللي غادي نطريطو فيه المقاله. عندنا السيت الاول يعني جوج ديال لي سيت فيهم مقالات فافور، يعني هو هذا الاولاني هو هذا. والسيت الثاني ها هو نيت خو بحالو نيت حتى هو فيه المقالات فافور ها هو. حنا غادي نخدمو باش درت جوج ديال لي سيت باش كل مره بدا ياخد ينوع مره هنا مره هنا. نبداو حنا دابا نبداو في الكرياسيون ديال الكونت. نجيو لهنايا اوكي نمشيو كليكيو هنايا، نجيو نديرو السميه ديالنا. دير اي سميه ديجا نحل. هنا عندنا عطينا جوج ديال الحوايج، عطينا ثلاثه ديال الحوايج. هنا عندك هي ديرو يعني تحل الكونت ديالك بتويتر ولا بشي كونت جيميل ولا كونت تكري ديالك بالميل. نورمالمون نجي انايا هنايا ندير ميل الراسي
الباسورد نجيو نوركو على هنا. اوكي نورمالمون دابا هو الكونت دابا راه كرينا درنا هو هذا، يعني عطانا دابا 10% اللي عندنا. دابا كنجيو حنا هنا اللي كتجيو لهاد البلاصه ديال تكونيكتا بالفيس، كيزيدك النقط بتويتر حتى هو كيزيد انستغرام ولينك حتى هو كيزيد، يعني هادو حتى الباج عندك باج ديال اليوتيوب كديروها، يعني كتطلع بزاف كتوصل ل 100%. نورمالمون هنا خصك توصل 100%. حنا هنا دابا غادي نجيو لهنايا باش نزيد نعاودو نكملو البروفيل ديالنا. اوكي دابا ماشي نجي لهنا حتى انا فين هاي هاد الايديت عرفو. المهم كنجيو هنا، انا غادي نعطيكم واحد التكست، كاين واحد البلوك نوت فيها لي دوني، يعني الحوايج غادي ندخلو نحطوهم هنا، اللي غنكتبو هنا ولا غنكتبو هنا. نجبدها لكم دابا نيت هنايا. اوكي هي هادي البلوك نوت. نرجع للباج ديالي، نجيو لهنايا هاد كونفين تايب، هنا نجي سيليكسيوني هادي كلها إلا كوبي، نجي لهنا إلا كولي. اوكي فوالا هي هنا كنا السيت، يعني واحد يدير الباج ديالو، واللي عنده الباج ديال اليوتيوب ولا سميتو يدير هنا، ولا غير ديال الباج اللي عنده في واتس سميتو فيسبوك يلوحو هنا ونكتبها هنا وصافي. شوفوا هاد فين هي كونترول، لا هاديك نجيو ليها هنايا، غادي نديرو هادي، يعني غنبداو بهادي هي، من بعدا نديرو إديتور ونديرو هاد. اوكي هاهما عندكم ديجا هما هادو، هما التحتانيين هادو. إلا جيت نتوما غادي ولا كوبي كولي، إلا جيت تلاتة كوبي كولي تحطوها هنايا. اوكي شنو بقى لينا؟ نكتب كاتالوج لا. اوكي غنجيو لهادي ها هي، سيليكسيونيو هادي إلا كوبي، نجيو هنا نديرها كولي. اوكي هنايا غادي نجيو لهنا سيليكسيونيو هاد التكست هادي، نجيو لهاد لاطاع ديال بيرسونيل، ولكن هنا هاد البلاصة لي بوين اللي كاينين هنا كنحيدوهم ونديرو السمية ديالنا، السمية اللي كنا دايرين لي باش ترانسكريبسيون. كاتاغوري هنايا غادي نجيو المهم شوف نتوما على حساب السوجي اللي بغيتو. انا نورمالمون كنجيو لهنا ديال نشوف هنا، نشوف لكم كاع بلوك نوت هنا تجي ساهلة. بلاتي نشوف فين درت الكاتالوج هنا، ها هي سيليكسيوني دير كوبي، يعني هنا غير عطيت هادي، ما نورمالمون اي واحد كيهز داكشي اللي بغا هو، لا شنو بغا يهضر ماركتينغ ولا بغا يدير مقالات شي ديال ديزاين، على حساب كل واحد كيفاش شنو بغا. اوكي هنايا راه فور لوكاليزاسيون فرونس ديال كازابلانكا المغرب، هي كتبوها هنايا. هنايا نعتنزلو العربية، كاينة فرونسي كاينة اونغلي.
اوكي، هنا المدرسة ديال المدرسة اللي قريتو فيها، وهنايا يعني المستوى ديال فين وصلت. المهم هنا نجي حنا التصويرة هنايا مدرناهاش، يعني نحددو أي تصويرة. المهم يعني بديت التصويرة ديالو، أنا درت غير شي تصوير لأن هذا غير كونت كنتيستي فيه. اوكي، يعني المعلومات كاع درناهم. نجي هنا ندير نتخرجو. اوكي، حنا عمرنا بحال دابا طلعت لنا النسبة دابا ديال 35%. هاهي 35%. إلا جينا دخلنا الفيسبوك هنايا مثال بحالاش كتجيو الباج ديال الفيس اللي عندكم، كتكوبيو هنايا كتسيليكسيوني كدير كوبي كولي تشوف لكم الباج هنايا كيفاش. اوكي، شوف هادي هنايا. اوكي، هي الباج بالنسبة لي الباج ديالي انا هي هادي. كنجي كندير لهنا كوبي، كنجي لهنا كندير لها كولي، كندير سوفغارد. اوكي، هاهي عطانا، هاهي طلعت 70%، هاهي ولات كتبان هنا. كذلك حتى في تويتر، حتى في تويتر نفس القضية، نفس القضية. يعني دير تكونيكتي ولا ديرو سيزي اللين. من الأحسن ديرو اللين باش تجينا ساهلة. رجعني في الأول واخا ماشي نشوف. فين رجعت كي كانت، وصلت اكتواليزي الباج. نشوف هذا تويتر بما يطيح الانترنت شوية من كونيكسيون ثقيلة هاد الأيام. اوكي، تويتر. اوكي، باج ديال تويتر هي هادي. كنجي كندير لادريس هي اللي كندخلها، كندير لها يعني كوبي. كنجي تاني لهنا، كنجي لتويتر، كنجي اونطخي اللين، كندير تاني لادريس كيما درت. اوكي، كندير لها صوبا سيف. كنجي تاني لهاد اللينك تا هو نفس الطريقة غادي نديرها ليه، هو الانستغرام هما اللي عندي. اوكي، بالنسبة لينكدين هو اللي الكونت ديالي هو هذا. اوكي، كنجي تاني لهنا نفس القضية، كوبي ديليتي. اوكي، هنا كاين بعض الحاجات ما كيتزادوش، ولكن غادي ندير الانستغرام غادي حتى هي غادي تزاد. اوكي، ندخل الانستغرام ديالي تا هو ندير. اوكي، بالنسبة للانستغرام تا هو ها هو اللي ندير الباج ديالي فيه. كنجي تاني لهنا كوبي ندير سيف. اوكي، المهم نورمالمون نجيو تاني الباج ديال اليوتيوب. اوكي، باج اليوتيوب عندي دونك هي هادي، دير لها سيف. اوكي اوكي، نورمالمون نجي دابا باش ندخل للخدمة. دابا انا اش بديت نكون في البروفيل يعني باش بنادم يحيد عليه البروفيل ديالو عمرو هو الاول يحيدو، يعني كملو باش يبدا في الخدمة. نورمالمون غادي نجيو دابا حنا السيت الاول اللي غادي نجيو ليه. نورمالمون نجيو لهذا هنا. الكاتيجوري اللي كيعطيو هنايا هما هادو. كتدخلو السيت نورمالمون كتكون السيت بحال هكا. هاد لي سيت كامل اللي غنديرهم لكم في البلوك نوت. هادي نيت اللي فيها هاد يعني هاد لي تيكست اللي كنا عمرنا قبيله. المهم كنجيو هنايا كنعاودو هنا لتحت نكليكيو على هادي باش كيعطينا هنا كيعطينا كلشي، كتغطي كاع اللي كاينين. المهم كل واحد فاش الكاتيجوري اللي بغا يخدم فيها.
مثال بحال نجي انا لهادي نجي هنا نورمالمون لي زارتيكل راهم هما هادو، ندير ديما حدايا واحد البلوك نوت خاوية بحال هكا باش نسهل عليا الخدمة. بحال دابا انا نجي هنا نكوبي هادي كلها، علاش هادي غادي نخليها هي الاخرى ونوريكم كيفاش الخدمة ديالها. ديسكريبسيون غادي تكون غادي ديرو ونخليها بحال هكا. نجي انا ندخل عندي بحال دابا اللي قلت لكم في الاول ها هما فيهم 279 عنيحة، كاين تاني هادي فيها 719. نتوما تشوفوا ديما تشوفوا يعني الارتيكل اللي بغيتو، يعني شوف شحال فيه. المهم هذا فيه يعني المهم انا غادي ندير تيست وندخل ليه. اوكي دونك هذه هي الارتيكل اللي كاين هو هذا. كي كنجي لي من هنا ندير سيليكسيوني، غادي لكم غير ليكزومبل يعني راه كاين المقالات اللي كبار اكبر من هادشي. كنجي لهاد الموقع هذا كنكوبي هنايا التكست كلها، كنجي هنا كنكليكي على هادي حتى تعطيني فيها هاد العلامة هادي، كنجي هنا كندير جو. اوكي نورمالمون هي هادي عطاني لنا التكست ديالي. دابا حنا هادي خصنا نحولوها للبي دي اف. بي دي اف اش غادي يجيو؟ كنجيو هنا كنحل واحد الباج وحده اخرى، كنجيو لهنايا هادي، كنجيو لهاد البلاصة هادي في هاد المربعات، تنجيو هنا كنجيو لهاد الدوك هادي كليكيو عليها. اوكي نورمالمون غادي تعطينا دابا هادي. حنا بغينا ناخدو هاد الباج فيد دابا باش نكريو حنا يعني باش نكريو داك الفيشي ديال البي دي اف، يعني بلا ما نبداو نصدعو راسنا بشي لوجيسيال وندير كذا. هادي خدمة ساهلة نقية، يعني غتسهل عليكم بزاف ديال الحوايج. كنجي لهنا سيليكسيوني انا كاع التكست دي كلها، الثانية ماشي الأولانية، الأولانية درنا هي هادي. هادي اش كيدير دابا هاد الموقع اش كيدير دابا كي التكست ديالي درناها ليه اش كيدير هو هنا بحال كيعاودها هي نيت ولكن بطريقة أخرى، يعني كيبدل فيها بعض المصطلحات هذا، ولكن نفس المصطلح هو غير كيبدل المعنى ديالو، ماشي المعنى ديالو بأنه كيتغير ولكن كيبقى كيما هو. كما قلنا نسيليكسيوني ندير كوبي، نجيو لهنا ندير واحد جوج ديال يعني جوج ديال لونطري، نخلي بلاصة العنوان، والباجي هادي كنرجعو هنا يعني السيت اللي خدنا فيه، كنجيو لهاد العنوان هذا اللي كاين هنا كوبيو. انا خليته هو الاخر ما درتوش هو الاول. اوكي ها هو، يعني حنا درنا الباج ديالنا هي هادي. يعني في الموضوع هذا اللي باغي يزيد ايماج كيدخل لجوجل ويجيب ايماج اللي داخلين في هذا الموضوع هذا ويجيبو يحطو هنا، لان هو كلشي كاين هنا. هما عندكم كلشي بحال الورد، يعني كلشي محطوط هنا. تزيد بحال دابا هذا هنا نديروه يعني بأي لون، فهمتو؟ عطا الله تموديفيو وتبدلو، يعني تزيدو شي حاجة تصويرة، يعني عطا الله ما يدار. يعني تنقص في التكست بحال دابا هادي تجيبوها فين هي هنا، نجيبوها في السونتر، نخليو هاد اللعيبة نحيدوها، كل واحد كيفاش. يعني تريتمون دو تكست يعني ساهل هادشي. المهم الباج ديالنا هي هادي، غادي نحاول نديرو ليها نجيو من الفيشي نرجعوها للبي دي اف. نجي فيشي هنايا، نجيو هنا لتيليشارجي، نديرو لها هي ديكيمون بي دي اف، كليكيو عليها. اوكي ها هي تيليشارجات. حاجة أخرى، نجي ناخد أنا هاد التكست ديال هاد العنوان اللي كنا خدناه، هو اللي غنسمي به أنا هاد الفيشي هاد. الفيشي نسمي به هو نيت. نجيو لهنا هو هذا نيت، هو هذا كتلقاو ديما بحال هكا. كتجي كدير كولي للتكست ديالو يعني العنوان اللي فيه صافي. كنرجع للباج ديالي، الباج ديالي هي هادي. نبغي حيت نورمالمون خصهم على الأقل دير واحد 6 ديال لي زارتيكل باش تعطيكم هاد اللي كندخلو فيها البلاصة ديال المهم البلاصة ديال اللي غدير فيها الإيميل ديال البايبال. كنجيو هنا لأد ونمشيو كليكيو عليها، ها هو كيعطيكم جوج ديال اللين ديالها، ولكن من الأحسن تنجيو هنا لأبلود فايل لأن حنا درنا فيشي بي دي اف. هو هذا الفيشي اللي عزلنا حنا، هو هذا اللي صوبنا.
كندير هنا غير خليه تسنى تيكمل. هنا حنا كنا عزلنا هادشي ديال ماركتينغ نيت. كنجي نكليكي على هادو، نجي هنا فوق هنا هاد البلاصه ديك الايماج اللي كنت قلت لكم. هاد الايماج اللي بغى يدير ايماج يعني داخله في هذا الموضوع هذا، كيجي هنا كيوريك هاد شونج فوتو كيبدلها، حيت نورمالمون كنحطو حنا لارتيكل وهو كيعطينا دي زيماج على حساب داك الارتيكل. بعدا كل مره كيقدر يدير الكتاب، كيقدر يدير كمدادار، كل مره اش كيدير. هنا كنجيو نديرو هنايا يعني كنجيو نديرو هاد نديرو ايديتور. نجيو هنايا الارتيكل، نهز الارتيكل هنايا خليوها هي نيت. هنا غادي نرجعو حنا لهاديك اللي قلت لكم في الاول، ديك الديسكريبسيون اللي كنا درنا هادي ديال الباج نيت. يعني راه هي هاد الاولانيه يعني تقريبا من هنا لهنا، فهمتوا؟ يعني من هنا تقريبا لهنا. كنجي كنكوليها هنايا وكندير ابلود. اوكي هاي دابا طلعت ل 45. هو الشكل كيعطي، هو بار ديفو كيعطي هاد ليماج. الارتيكل ديالنا هو هذا، هو اللي كنا درنا هو هذا، حطينا هنا. هو كيعطي ايماج، يعني بنادم اللي عنده داك الارتيكل وداز صوبو وعنده هو ايماج ديالو، يعني يدخل لجوجل، يدخل يهز الايماج على حساب علاش داك الارتيكل كيهضر، والايماج تكون داخل في يعني في الصوب ديال الموضوع. رجعوا ثاني للسيت. يعني دابا خدمنا حنا هذا، نعاود ناخذ واحد الارتيكل واحد اخر ندوز للسيت الثاني. المهم هذا اللي فيه اللي قلنا فيه 719. نجي ثاني هذا كيما درنا قبيله، يعني نكولي هنا نيت، نخليه عندي، ندخل للباج. اوكي انا دابا غادي نجي نهز هذا نديرو هو الاول. هنا ندير نو من الاحسن. اوكي كولي عليه سميتو. نجي دابا هنا نكولي نهز انا سيليكسيوني التكست كل اللي كاين هنايا. نجي تاني لداك الموقع اللي كنا درنا عليه قبيله، سيبريمي هادشي، نكولي تاني ديك التكست. نجي هنا كليكي على هادي برينسيبال روبوت، نجي هنا ندير له واخا يبقى لا هادشي راه كيتحيد ماشي مشكل. اوكي نورمالمون ها هو عطالينا هنايا سيليكسيون، دير كوبي. انا كندير يعني كونترول سي يعني بغيتي دير كوبي، وكونترول في بغيتي دير كول. اوكي كنجيو لهنايا كنكوبيو هاد التكست اللي كنا درنا، ونفس القضيه ثاني كنا كنسيليكسيوني ثاني هاد العنوان، كنديرو ليه كوبي، كنجيو الفيشي، كنجيو تيليشارجي، كنعزل ديكيمون بي دي اف، نستناو التيليشارجا. اوكي هاهو نجيو تاني لهنا، ها هو هذا نبدلو ليه لونون ديالو. اوكي صافي تنجيو تاني لهنايا كنديرو جو ات، كنعزل تاني الابلود فايل. اوكي هو هذا نتعامل على 3. اوكي هو هذا ثاني نفس القضية نفس الموضوع. هنايا لا هنا نديرو لي ارتيكل، هنا نخليوها هي نيت، وهنا ديك الديسكريبسيون اللي كنا هزلنا قبيله هي هادي سيليكسيوني.
ونجي ندير هنايا upload. اوكي، ها هو تاني داز، احنا وصلنا ل65%. نزيد معاكم تاني جوج ديال لي زارتيكل، نزيدو نمشيو للموقع الاخر، ولا نزيدو للموقع اخر نديرو 3. اوكي، نجيو لهنا تاني، سيليكسيوني تاني هاد التكست، ونجيو تاني ندير لكولي، نخليو هنا ديسكريبسيون، ندخلو ليه. قبل ما يعطينا نمشيو لهنا ندير واحد نوفو. اوكي، نرجعو لهنا، نورمالمون هو عطانا تكست. اوكي، كوبي، نجيو تاني لهنايا. يعني قضية سهلة ما فيهاش بزاف ديال. نمشيو تاني نكروشيو هادي كاو. اوكي، هو هذا، سيليكسيوني، نديرو كوبي، نجيو للباج ديالنا، جوج ديال لونطري باش نخليو بلاصة العنوان. اوكي، نجيو هنا نهزو هاد العنوان هذا. اوكي، نجيو ليه هنا، فوالا هو هذاك. يعني كيما قلت لكم هنا تقدروا نتوما يعني تزيدو تقادو، تجيبو في السونطر ولا تخليو ديرو ايطاليك. المهم تزيدو بغيتي تكبرو كبرو، بغيتي على حساب سميتو. نجيو هنا نديرو الوسط. المهم نجيو فيشي هنا كيما العادة تيليشارجي، نديرو بي دي اف. اوكي، نجيو تاني نشونجيو ليه السمية ديالو، واقفين عليه. اوكي، فوالا نجيو للسيت هنايا، هنا نوت، فوالا هو هذا. شوف كيما القضية العثمانية تدخل في نفس. نجيو هنا ميديتور، هنا ارتيكل، نخليوه كيما هي نيت، وهنا ديسكريبسيون كمان زدنا كوبيها، نكوبيو هنايا وندير ابلود. فوالا حنا طلعنا دابا ل70%. هنايا دابا ندوز للموقع الاخر، نبدلو هذا، نجيو للموقع الاخر تا هو. هنا ما عطيك من الكتالوج اللي كاينين. تشين ديال الماركتينغ وهذا ستينغ. اوكي، هنايا. المهم انا غادي نشوف هنا هذا شحال فيه تقريبا. المهم نعزل واحد، حنا كندير اكزومبل وصافي. نعزل هاد الاولاني هذا نيت، هاد الاولاني نيت هو تقريبا شحال فيه 584. نجي ليه هو نيت سيليكسيوني. اوكي، نجي تاني لهاد السيت هذا، سيليكسيوني، ندير كوبي، كروشي هادي. اوكي، هو عطانا هذا. المهم غادي نجي لهنا وغادي ندير يعني تا لحد هنايا، لحد هادي. هادشي الاخر بعدا ما نديرو به. نجيو تاني لهنايا، نديرو هنايا فيشي نوفو، حيد داك القديم اللي كان. اوكي، نجي لهنا ندير تاني دوزو اونطري، ندير كولي هنايا. اوكي، نجي لهنا نعزل العنوان هو هذا. اوكي، نجي هنا الفوق نخلي فيه سباس ديالو، ندير هكا.
المهم هنا كما قلنا نقدرو تنقصو يعني الحجم ديالو، ديرو ايطاليك، تبدلوه يعني بالحمار ولا كدا، ولا مازال تنقصو بحال هكا. تجيو هنا تقدرو ديرو في الوسط، سونطرور في الوسط. اوكي مزيان. هنا غادي نجي دابا تيليشارجي كما العادة، ندير ديك البي دي اف، نستناو تيليشارجو. المهم هو راه داز، سي بون مزيان. دونك هو هذا. اوكي الاتجاه ديال هذا ماشي مشكل. اوكي نجي دابا تاني لهنا، ندير اد، نجي ابلود. اوكي هو هذا كما كنا درنا قبيله، نفس القضيه. هنا نفس سميتو دار، من ارتيكل، من غادي نخليوها كما هي، غير هنا غادي نجيو لهنا لتحت هذا ديسكريبسيون غادي ناخدو هادي، يعني من هنا هادي ولا هي محطوطه هادي، ناخدو هادي احسن. اوكي نجيو لهنا كوبيوها، ندير ابلود، ندير ابلود ولينا 75%. دابا غادي نحوس الفيديو باش نكمل 6 ديال المقالات. ديك الساعه شحال عندنا الفيديو بلي طول بزاف، تقريبا 12 ساعه. اوكي من بعد دابا درت هنايا حمرت لي زارتيكل اللي كاين هنا، نورمالمون عطاتني هنايا 85%. نجي لهنايا كليك على هادي، نزيد كروشي على هادي. اوكي كونتيني كنا درنا، نزيدو نكتبوها هنا مانيوال. المهم هزو لنا ارتيكل بلوك. المهم هادشي فاري فوطو. المهم داكشي غادي تبداو ديرو تكتبو فيه بوك ديكيمون. المهم داكشي اللي بغيتو نتوما في الفيديو. اوكي هادي شنو اخر تاني كاين هنا، هادي نجي نعزلو هاد سميتو، نعزلو اللي بغيتو تخدمو فيهم نتوما، البلايص اللي بغيتو تخدمو فيهم. ديزاين هذا المهم انا عزلت هادو، ندير الابلود هنايا. نورمالمون عطاني 95%، دونك بقاتنا 5%. دونك كلشي كاين، داكشي هو هذاك. المهم غادي تكملو هنا. شوف هي 95%، دونك راه هي هذيك راه عطانا، هي هذيك. المهم هو عطاني هذيك اللي كانت خاصنا، المهم خاصنا هي هذه. باش تكملو 100% غادي تزيد شي ارتيكل واحد اخر، ولا تزيدو تكونيكطاو بشي واحد في هذا. نورمالمون انا كيعطيني هاد لي زيتاب اللي درت كيعطيني فيهم 100%. دونك واحد في هادو ما كانش محسبوش. اوكي ماشي مشكل، نجيو نديرو هنا جوان. هنا كندخلو حنا ديك يعني الباي بال ديالنا. المهم البلاد اللي كنديرو ها هي هنا. داك اللي قلت لكم انا من كيبدا يعني الحروف اللي على حسب باش تحسب، يعني كتبدا من يعني من دولار، يعني البلافون ديالي ما تفوتش دولار. وهنا تديرو نتوما ديرو هنا 50، اللي بغى يدير 60، يعني المينيموم ديال اللي كاين هناك الماكس وهذاك المينيموم. المهم حنا غادي ندير انايا ندير 50. اوكي نكروشيو هادي صافي، كنديرو كليكيو على هادي. اوكي المهم سي بون مزيان. دابا مزيان. دابا نتوما تبقاو تعمروا، غادي تعمروا لي زارتيكل. مابقاوش تستناو بانه فاش غادي تكون شي واحد عجبو ارتيكل يعني بغاه راه كيتصيفط لكم ايميل في نفس الوقت. داكشي اللي درتو دابا اكتيفينا دابا هنايا هو اللي كيطلع. اوكي ما كيشري شي واحد شي يبغي يشري، راه كيخرج لكم ميساج هنايا وكتدخلوا كتاكسبتيو. يعني كيعطي واحد لوف، يعني بحال بغا 5 10 ديال لي زارتيكل وبغا بواحد الثمن ناقص، فهمتوا. كيوصلكم ميساج وكتاكسبتيو ديك الساعه، كتعزلوا نتوما ديك الساعه داكشي اللي بغيتو. كما قلت لكم قبيله، دونك لان غير الارتيكل واحد اللي كانت فيه غير وحنا غير شي يعني 530 بحال هكاك، يعني ضربوها في الدولار، ضربوها في ماشي في الدولار، اللي غتلقى لي 530 يعني رجعوا في ديك فاصله 50. دونك راه غادي تعطيكم 265 يعني، وغادي بحال هكا يعني ارتيكل واحد. يعني الا كانوا جوج ديال لي زارتيكل يعني فيهم تقريبا بحال قلنا، المهم نديرو حنا تكون فيهم واحد شي 1400، يعني بحال هكا تضربوها
يعني كنا حنا غير في هذا خرجت شي 700. والمهم اللي مهم في هادشي بنادم يخدم يبقى يعمر لي زارتيكل يبدا ياخد لي زارتيكل يبدا يعمر فيهم وما يبقاش يتسنى اليوم غدا بقى خدام بحال هكا راه قد ما عمر لي كونتيني ديالو راه مزيان. المهم انا لي لين غنخليهم لكم في واحد البلوك نوت نيت اللي كانت فيها لي زانفورماسيون باش تعمروا بهادو غنخلي لكم لي لين لتحت. المهم السلام عليكم. السلام عليكم. اليوم غادي نهضروا على كلير فويس، هاد الموقع ديال المقالات و البي دي اف. هذا الطريقه ديال الخدمه ديالو هو كنحطو فيه المقالات ديالنا كنصوبوهم، يعني ماشي حنا كنصوبوهم وكنديرو حنا كوبي كولي. دابا نشرح لكم الطريقه كيفاش. وهاد المقالات ممكن نعمرهم بحال يعني كنربحو منه. اذا كيدخل دابا شي واحد كتعجبو المقاله كيبغي ياخدها يعني كيشريها من عندك. دابا نشرح لكم الطريقه كيفاش. دابا حنا باش بنادم يبقى خدام مزيان بحال هكا ما بقاش يشوف شحال ديال المقالات دار لا باقي ما خدم يعني حتى شي واحد، خصو يبقى خدام وينسى هذيك البارتي ديال الفلوس، خصو ينساها يبقى غادي خدام قد ما هو غادي خدام قد ما داكشي يعني الكونتيني ديالو كيولي كبير. وفي نفس الوقت ضروري من شي واحد غادي يدخل لعندك وغادي يشوف، يعني قد ما بنادم شاف الكونتيني ديالك عجبو دونك غادي ياخدو. وفي الزوين في هذا يعني كيبيع لك الحروف، يعني كل حرف يعني بشحال القيمه اللي كدير ليه. انا نعطي واحد المثال دابا هنايا. دونك دابا بحال هادشي نعطيكم مثال بحال هادشي. يعني هما كيعطيوكم في الاول كيعطيكم يعني القيمه ديال الحرف بشحال، يعني واش كتبداه يعني بالسنت يعني بالدولار، واش كتبداه ب50 يعني ولا 50 سنت ولا كتحسبو ب16 ولا شوف كل واحد كيفاش كيدير. هما الاغلبيه كاين كيبداه من الدولار يعني من دولار واحد، والمينيموم كيكون كيديروا كل واحد كيفاش كيدير. كاين اللي كيدير 90 50 فهمتي كل واحد كيفاش كيدير. حنا المهم في هذا الشيء هو دابا المثال اللي نعطيكم دابا بحال دابا المقاله بحال تقريبا شي 400 تكون فيها شي 450 بحال قلنا حنا شي 450 حرف. يعني 450 حرف حنا غادي نضربوها في دولار. نورمالمون راه شحال كتعطي راه باين الحساب ديالها تعطيكم 450 يعني 450 دولار. نورمالمون الا درنا في المينيموم يعني الا واحد الانسان خد جوج ديال المقالات 3 4 يعني خدنا عندك يعني كدير ليه واحد كيكون واحد التخفيض على حساب شحال. الا درتي غير هاد 0.5 وضربتيها يعني على حساب المقاله فيها 700 ولا شحال ثاني مقاله وحده حنا قلنا نورمالمون راه كتعطي 350 دولار يعني راه مزيانه. يعني هذه راه مزيانه. المهم انا عطيتكم غير يعني القيمه ديال حيت هما كيحسبوا الشيء بالحروف. القيمه ديال يعني ديك المقاله شحال فيها من حرف شحال كتكون القيمه ديالها بالفلوس. المهم اللين ديال السيت هو هذاك الفويس غنمشيو نخلي لكم اللين ديالو في الديسكريبسيون وهو اللين الاخرين. يعني اللين يعني نورمالمون عندنا هذا هو السيت اللي غادي نطريطو فيه المقاله. عندنا السيت الاول يعني جوج ديال لي سيت فيهم مقالات فافور يعني هو هذا الاولاني هو هذا. والسيت الثاني ها هو نيت خوه بحالو نيت حتى هو فيه المقالات فافور ها هو. حنا غادي نخدمو باش درت جوج ديال لي سيت باش كل مره بدا ياخد ينوع مره هنا مره هنا. نبداو حنا دابا نبداو في الكرياسيون ديال الكونت. نجيو لهنايا اوكي نمشيو كليكيو هنايا نجيو نديرو التسميه ديالنا.
اسمي ديجا نحن هنا عندنا عطينا جوج ديال الحوايج، عطينا 3 ديال الحوايج. هنا عندك هي ديرو يعني تحل الكونت ديالك بتويتر ولا بشي كونت جيميل ولا كونت تكري ديالك بالميل. نورمالمون نجي انايا هنايا ندير ميل لراسي، الباسورد نجيو نوركو على هنا. اوكي نورمالمون دابا هو الكونت دابا راه كرينا درنا هو هذا، يعني عطانا دابا 10% اللي عندنا. دابا كنجيو حنا هنا اللي كتجيو لهاد البلاصه ديال تكونيكتا بالفيس، كيزيدك النقط بتويتر حتى هو كيزيد انستغرام ولينك حتى هو كيزيد. يعني هادو حتى الباج عندك باج ديال اليوتيوب كديروها، يعني كتطلع بزاف كتوصل ل 100%. نورمالمون هنا خصك توصل 100%. حنا هنا دابا غادي نجيو لهنايا باش نزيد نعاودو نكملو البروفيل ديالنا. اوكي دابا ماشي نجي لهنا حتى انا فين هاي هاد الايديت عرفو. المهم كنجيو هنا، انا غادي نعطيكم واحد التكست، كاين واحد البلوك نوت فيها لي دوني، يعني الحوايج اللي غادي ندخلو نحطوهم هنا اللي غنكتبو هنا ولا غنكتبو هنا. نجبدها لكم دابا نيت هنايا. اوكي فوالا هي هادي. اوكي هي هادي البلوك نوت. نرجع للباج ديالي، نجيو لهنايا هاد كونفين تاب. هنا نجي سيليكسيوني هادي كلها إلا كوبي، نجي لهنا إلا كولي. اوكي فوالا هي هنا كنا السيت، يعني واحد يدير الباج ديالو، واللي عنده الباج ديال اليوتيوب ولا سميتو يدير هنا، ولا غير ديال الباج اللي عنده في واتس سميتو فيسبوك يلوحو هنا ونكتبها هنا وصافي. شوفوا هاد فين هي كونترول، لا هاديك نجيو ليها هنايا غادي نديرو هادي، يعني غنبداو بهادي هي من بعدا نديرو إديتور ونديرو هاد. اوكي هاهما هادوكم ديجا هما هادو هما التحتانيين هادو. إلا جيت نتوما غادي ولا كوبي كولي، إلا جيت تلات كوبي كولي تحطوها هنايا. اوكي شنو بقى لينا؟ نكتيف كاتالوج لا. اوكي غنجيو لهادي ها هي سيليكسيونيو هادي إلا كوبي، نجيو هنا نديرها كولي. اوكي هنايا غادي نجيو لهنا سيليكسيونيو هاد التكست هادي، نجيو لهاد لاطاع ديال بيرسونيل، ولكن هنا هاد البلاصه ديال لي بوين اللي كاينين هنا كنحيدوهم ونديرو السميه ديالنا. السميه اللي كنا دايرين اللي باش راسك 5 كاتاغوري. هنايا غادي نجيو المهم شوف نتوما على حسب السوجي اللي بغيتو. انا نورمالمون كنجيو لهنا ديال
نشوف هنا، نشوف لكم كاع بلوك نوت هنا تجي ساهلة. بلاتي نشوف فين درت الكتالوج هنا، ها هي سيليكسيوني دير كوبي. يعني هنا غير عطيت هادي من نورمالمون اي واحد كيعزل داكشي اللي بغا هو، لا شنو بغا يهضر ماركتينغ ولا بغا يدير مقالات شي ديال ديزاين، على حساب كل واحد كيفاش شنو بغا. اوكي هنايا راه فور لوكاليزاسيون فرونس ديال كازابلانكا المغرب، هي كتبوها هنايا. هنايا نعزلو العربية، كاينة فرونسي كاينة اونغلي. اوكي هنا المدرسة ديال المدرسة اللي قريتو فيها، وهنايا يعني المستوى ديال فين وصلت. المهم هنا نجي حنا التصويرة هنايا مدرناهاش، يعني نحددو أي تصويرة. معني ملي التصويرة ديالو أنا درت غير شي تصوير لأن هذا غير كونت كنتيستي فيه. اوكي يعني المعلومات كاع درناهم. ونجي هنا ندير نتخرجو. اوكي حنا عمرنا، حنا دابا طلعت لنا النسبة دابا ديال 35%. هاهي 35%. إلا جينا دخلنا الفيسبوك هنايا مثال بحالاش كتجيو الباج ديال الفيس اللي عندكم، كتكوبيو هنايا كتسيليكسيوني كدير كوبي كولي تشوف لكم الباج هنايا ولكن كيفاش. اوكي شوف هادي هنايا. اوكي هي الباج دابا بالنسبة لي الباج ديالي انا هي هادي. كنجي كندير لهنا كوبي، كنجي لهنا كندير لها كولي، كندير سوفكارد. اوكي هاهي راه هاهي طلعت 70%، هاهي ولات كتبان هنا. كذلك حتى في تويتر، حتى في تويتر نفس القضية، نفس القضية. يعني دير تكونيكتي ولا ديرو سيزي اللين، من الأحسن ديرو اللين باش تجينا ساهلة. أطون رجعني في الأول واخا ماشي نشوف. فين رجعت كي كانت وصلت اكتواليزي الباج. نشوف هذا تويتر بما طيحت الانترنت شوية من كونيكسيون ثقيل هاد الأيام. اوكي تويتر. اوكي باج ديال تويتر هي هادي. كنجي كندير لادريس هي اللي كندخلها كندير لها يعني كوبي. كنجي تاني لهنا كنجي لتويتر، كنجي اونطخي اللين كندير تاني لادريس كيما درت. اوكي كندير صوبا سيف. كنجي تاني لهاد اللينك تا هو نفس الطريقة غادي نديرها ليه، هو الانستغرام المعلومة اللي عندي. اوكي بالنسبة لينكدين هو اللي الكونت ديالي هو هذا. اوكي كنجي تاني لهنا نفس القضية كوبي ديليتي. اوكي هنا كاين بعض الحاجات ما كيتزادوش، ولكن غادي ندير الانستغرام غادي حتى هي غادي تزاد. اوكي ندخل الانستغرام ديالي تا هو ندير. اوكي بالنسبة للانستغرام تا هو ها هو اللين ديال الباج ديالي فيه. كنجي تاني لهنا كوبي ندير سيف. اوكي المهم نورمالمون نجيو تاني الباج ديال اليوتيوب. اوكي باج اليوتيوب عندي دونك هي هادي.
ديال سعيد. اوكي اوكي نجي دابا باش ندخل للخدمه. دابا انا اش ديتكم في البروفيل، يعني باش بنادم يحيد على هذا البروفيل ديالو عمرو هو الاول يحيدو، يعني كملوا باش يبدا في الخدمه. نورمالمون غادي نجيو دابا حنا السيت الاول اللي غادي نجيو ليه. نورمالمون نجيو لهذا هنا. الكاتيجوري اللي كيعطيو هنايا هما هادو. كتدخلوا السيت نورمالمون كتكون السيت بحال هكا. هاد لي سيت كامل اللي غنديرهم لكم في البلوك نوت. هادي نيت اللي فيها هاد يعني هاد لي تيكست اللي كنا عمرنا قبيله. ملي كنجيو هنايا كنعاودو هنا لتحت نكليكيو على هادي باش كيعطينا يعني كيعطينا كلشي، كتبغي كاع اللي كاينين. المهم كل واحد فاش الكاتيجوري اللي بغا يخدم فيها. مثال بحال نجي انا لهادي نجي هنا. نورمالمون لي زارتيكل راه هما هادو. ندير ديما حدايا واحد البلوك نوت خاويه بحال هكا باش نسهل عليا الخدمه. بحال دابا انا نجي هنا نكوبي هادي كلها. علاش هادي غادي نخليها للاخر ونوريكم كيفاش الخدمه ديالها. ديسكريبسيون غادي تكون غادي ديرو ونخليها بحال هكا. نجي انا ندخل عندي بحال دابا اللي قلت لكم في الاول ها هما فيهم 279 عنيحه. كاين ثاني هذه فيها 719. نتوما تشوفوا ديما تشوفوا يعني الارتيكل اللي بغيتو، يعني شوف شحال فيه. المهم هذا فيه يعني المهم انا غادي ندير تيست وندخل ليه. اوكي دونك هذه هي الارتيكل اللي كاين هو هذا. كي كنجي لي من هنا ندير سيليكسيوني. غادي لكم غير ليكزومبل، يعني راه كاين المقالات اللي كبار اكبر من هادشي. كنجي لهاد الموقع هذا كنكوبي هنايا التكست كلها. كنجي هنايا كنكليكي على هادي حتى تعطيني فيها هاد العلامه هادي. كنجي هنا كندير جو. اوكي نورمالمون هي هادي عطاني لنا التكست ديالي. دابا حنا هادي خصنا نحولوها للبي دي اف. البي دي اف اش غادي يجيو؟ كنجيو هنا كنحل واحد الباج وحده اخرى. كنجيو لهنايا هادي، كنجيو لهاد البلاصه هادي في هاد المربعات. تنجيو هنا كنجيو لهاد الدوق هادي كليكيو عليها. اوكي نورمالمون غادي تعطينا دابا هادي. حنا بغينا ناخدو هاد الباج فيد دابا باش نكريو حنا يعني باش نكريو داك الفيشي ديال البي دي اف، يعني بلا ما نبداو نصدرو راسنا بشي لوجيسيال وندير كذا. هادي خدمه ساهله ونقيه، يعني غتسهل لكم بزاف ديال الحوايج. كنجي لهنا سيليكسيوني انا كاع التكست دي كلها. الثانيه ماشي الاولانيه، الاولانيه درنا هي هادي. هادي اش كيدير دابا هاد الموقع اش كيدير دابا؟ كي التكست ديالي درناها ليه اش كيدير هو هنا بحال كيعاودها هي نيت ولكن بطريقه اخرى، يعني كيبدل فيها بعض المصطلحات هذا، ولكن نفس المصطلح هو غير كيبدل المعنى ديالو. ماشي المعنى ديالو بانه كيتغير، ولكن كيبقى كما هو. كما قلنا نسيليكسيون ندير كوبي. نجيو لهنا ندير واحد جوج ديال يعني جوج ديال لونطري نخلي بلاصه العنوان. والباجي هادي كنرجعو هنا يعني السيت اللي خدنا فيه. كنجيو لهاد العنوان هذا اللي كاين هنا كوبيو. انا خليته هو الاخر ما درتوش هو الاول. اوكي ها هو، يعني حنا درنا الباج ديالنا هي هادي. يعني في الموضوع هذا اللي باغي يزيد ايماج كيدخل لجوجل ويجيب ايماج اللي داخل نيت في هذا الموضوع هذا ويجيبو يحطو هنا، لانه كلشي كاين هنا. هما عندكم كلشي بحال الورد، يعني كلشي محطوط هنا. تزيد بحال دابا هذا هنا نديروه يعني بأي لون، فهمتو؟ عطا الله تموديفيو وتبدلو، يعني تزيدو شي حاجة تصويرة، يعني عطا الله ميدار. يعني تنقص في التكست بحال دابا هادي تجيبوها فين هي هنا، نجيبوها في السونتر. نخليو هاد اللعيبة نحيدوها كل واحد كيفاش، يعني تريتمون دو تكست يعني ساهل هادشي. المهم الباج ديالنا هي هادي. غادي نحاول نديرو ليها نجيو من الفيشي نرجعو على البي دي اف. نجي فيشي هنايا، نجيو هنا تيليشارجي، نديرو لها هي ديكيمون بي دي اف. كليكيو عليها. اوكي ها هي تيليشارجات.
حاجه اخرى، نجي ناخذ انا هاد التكست ديال هاد العنوان اللي كنا خدناه، هو اللي غنسمي به انا هاد الفيشي هاد الفيشي نسمي به هو نيت. نجيو لهنا، هو هذا نيت، هو هذا كتلقاو ديما بحال هكا. كتجي كدير كولي للتكست ديالو، يعني العنوان اللي فيه صافي. كنرجع للباج ديالي، الباج ديالي هي هادي. نبغي حيت نورمالمون خصهم على الاقل دير واحد 6 ديال لي زارتيكل باش تعطيكم هاد اللي كندخلو فيها البلاصه ديال، المهم البلاصه ديال اللي غدير فيها الايميل ديال الباي بال. كنجيو هنا اد، كنمشيو كليكيو عليها، ها هو كيعطيكم جوج ديال الليان ديالها، ولكن من الاحسن تنجيو هنا لابلود فايل، لان حنا درنا فيشي بي دي اف. هو هذا الفيشي اللي عزلنا حنا، هو هذا اللي صوبنا. كندير هنا اوكي، خليه تسنى تيكمل. هنا حنا كنا عزلنا هادشي ديال ماركتينغ نيت. كنجي نكليكي على هادو، اوكي. نجي هنا الفوق هنا هاد البلاصه ديال الايماج اللي كنت قلت لكم. هاد الايماج اللي بغى يدير ايماج يعني داخله في هذا الموضوع هذا، كيجي هنا كيوريك تشونج فوتو كيبدلها. حيت نورمالمون كنحطو حنا الارتيكل وهو كيعطينا دي زيماج على حساب داك الارتيكل هذا. كل مره كيقدر يدير الكتاب، كيقدر يدير لكم دار، كل مره اش كيدير. هنا كنجيو نديرو هنايا يعني كنجيو نديرو نديرو ايديتور. نجيو هنايا الارتيكل، نعزل الارتيكل هنايا خليوها هي نيت. هنا غادي نرجعو حنا لهاديك اللي قلت لكم في الاول، ديك الديسكريبسيون اللي كنا درنا هادي ديال الباج نيت. يعني راه هي هاد الاولانيه، يعني تقريبا من هنا لهنا، فهمتوا؟ يعني من هنا تقريبا لهنا. كنجي كنكوليها هنايا وكندير ابلود. اوكي، هاي دابا طلعت 45. هاو الشكل كيعطي، هو بار ديفو كيعطي هاد ليماج. الارتيكل ديالنا هو هذا، هو اللي كنا درنا هو هذا، حطينا هنا. هو كيعطي ايماج، يعني بنادم اللي عنده داك الارتيكل وداز صوبو وعنده هو ايماج ديالو، يعني يدخل لجوجل، يدخل يهز الايماج على حساب علاش داك الارتيكل كيهضر، والايماج تكون داخله في يعني في الصوب ديال الموضوع. رجعوا ثاني للسيت. يعني دابا خدمنا حنا هذا، نعاود ناخذ واحد الارتيكل واحد اخر ندوز للسيت الثاني. المهم هذا اللي فيه اللي قلنا فيه 719. جي ثاني هذا كيما درنا قبيله، يعني نكولي هنا نيت، نخليه عندي. ندخل للباج. اوكي، انا دابا غادي نجي نهز هذا نديرو هو الاول. هنا ندير نو من الاحسن. اوكي، كولي سميتو. نجي دابا هنا نكولي، نهز انا سيليكسيوني التكست كل اللي كاين هنايا. نجي تاني لداك الموقع اللي كنا درنا عليه قبيله، سيبريمي هادشي، نكولي تاني ديك التكست. نجي هنا كليكي على هادي سي با روبوت. نجي هنا ندير له، واخا يبقى هادشي راه كيتحيد ماشي مشكل. اوكي، نورمالمون ها هو عطا لينا هنايا سيليكسيون، دير كوبي. انا كندير يعني كونترول سي يعني بغيتي دير كوبي، وكونترول في بغيتي دير كول. اوكي، كنجيو لهنايا كنكوبيو هاد التكست اللي كنا درنا، ونفس القضيه ثاني كنا كنسيليكسيوني ثاني هاد العنوان، كنديرو ليه كوبي. كنجيو الفيشي، كنجيو تيليشارجي، كنعزل ديكيمون بي دي اف. نستناو التيليشارجا. اوكي، نجيو تاني لهنا، ها هو هذا.
نبدلو ليه لونون ديالو. اوكي صافي تنجيو تاني لهنايا كنديرو جو ات، كنعزل تاني الابلود فايل. اوكي هو هذا نتعقل على 3. اوكي هو هذا. ثاني نفس القضية، نفس الموضوع. هنايا لا هنا نديرو لي ارتيكل، هنا نخليوها هي نيت، وهنا ديك الديسكريبسيون اللي كنا عزلنا قبيله هي هادي سيليكسيوني، ونجي ندير هنايا ابلود. اوكي ها هو تاني داز، احنا وصلنا ل 65%. نزيد معاكم تاني جوج ديال لي زارتيكل، نزيدو نمشيو للموقع الاخر، ولا نزيدو للموقع اخر نديرو 3. اوكي نجيو لهنا تاني سيليكسيون تاني هاد التكست، ونجيو تاني ندير له بولي، نخليو هنا ديسكريبسيون ندخلو ليه، قبل ما يعطينا نمشيو لهنا ندير واحد نوفو. اوكي نرجعو لهنا، نورمالمون هو عطانا تكست. اوكي كوبي، نجيو تاني لهنايا، يعني قضية سهلة ما فيهاش بزاف ديال. نمشيو تاني نكروشيو هادي كاو. اوكي هو هذا سيليكسيوني، نديرو كوبي، نجيو للباج ديالنا، جوج ديال لونطري باش نخدمو بلاصة العنوان. اوكي نجيو هنا نهزو هاد العنوان هذا، اوكي نجيو ليه هنا، فوالا هو هذاك. يعني كيما قلت لكم هنا تقدروا نتوما يعني تزيدو تقادو تجيبو في السونطر ولا تخليو عليك، المهم تزيدو بغيتي تكبرو بغيتي على حساب سميتو. نجيو هنا نديرو الوسط، المهم نجيو فيشي هنا كيما العادة تيليشارجي، نديرو بي دي اف. اوكي نجيو تاني نشونجيو ليه السمية ديالو. اوكي فوالا نجيو للسيت هنايا، هنا لوت، فوالا هو هذا. شوف كيما القضية العسانية نستخدم في نفس نجيو هنا ميديتور، هنا ارتيكل نخليوها كيما هي نيت، وهنا ديسكريبسيون كما عزلنا قبيله، نكوبيو هنايا وندير ابلود. فوالا حنا طلعنا دابا ل 70%. دابا ندوز للموقع الاخر نبدلو هذا، نجيو للموقع الاخر تا هو. هنا هما عطيك من الكتالوج اللي كاينين، تشين ديال الماركتينغ والستينغ. اوكي هاهي. المهم انا غادي نشوف هنا هذا شحال فيه تقريبا. المهم نعزل واحد، حنا كندير اكزومبل صافي. نعزل هاد الاولاني هذا نيت، هاد الاولاني نيت ها هو تقريبا شحال فيه 584. نجي ليه هو نيت سيليكسيوني. اوكي نجي تاني لهاد السيت هذا سيليكسيوني، ندير كوبي كروشي هادي.
اوكي هو عطانا هذا. المهم غادي نجي لهنا وغادي ندير يعني حتى لحد هنايا لحد هادي. هادشي الاخر بعدا ما نديرو به. نجيو تاني لهنايا نديرو هنا فيشي نوفو، حيد داك القديم اللي كان. اوكي نجي لهنا ندير تاني دوزو اونتري، ندير كولي هنايا. اوكي نجي لهنا نعزل العنوان وهذا. اوكي نجي هنا الفوق نخلي فيه سباس ديالو ندير هكا. المهم هنا كيما قلنا نقدر نقصو يعني الحجم ديالو ديرو ايطاليك تبدلوه يعني بالاحمر ولا كدا، كون مازال نقصو بحال هكا. نجيو هنا الدور ديالو في الوسط سونترال في الوسط. اوكي مزيان. هنا غادي نجي دابا تيليشارجي كما العاده، ندير ديك البي دي اف، نستناو كيتيليشارجو. المهم هو راه داز مزيان. دونك هو هذا. اوكي الاتجاه عندي انا ماشي مشكل. اوكي نجي دابا تاني لهنا ندير اد، نجي ابلود. اوكي هو هذا كما كنا درنا قبيله نفس القضيه. هنا نفس سميتو دار قلنا ارتيكل من غادي نخليوها كما هي. غير هنا غادي نجيو لهنا لتحت هذا ديسكريبسيون غادي ناخدو هذه يعني من هنا هذه كلها هي محطوطه هذه ناخدو دي حسن. اوكي نجيو لهنا كوبيوها ندير ابلود. درنا ابلود ولينا 75%. دابا غادي نحوس الفيديو باش نكمل 6 ديال المقالات. ديك الساعه رجع لنا الفيديو بلي طول بزاف تقريبا 25 ساعه. اوكي من بعد دابا درت هنايا حمرت لي زارتيكل اللي كاين هنا. نورمالمون عطاتني هنايا 85%. نجي لهنايا كليك على هادي نزيد كروشي على هادي. اوكي كونتيني كنا درنا نكتبوها هنا مانيوال. المهم هزو لنا ارتيكل بلوك. المهم هادشي فاري فوطو. المهم داكشي غادي تبداو ديرو تخدمو فيه فوق ديكيمون. المهم داكشي اللي بغيتو نتوما وصل في الفيديو. اوكي هادي شنو اخر تاني كاين هنا. هادي نجي نعزلو هاد سميتو نعزلو اللي بغيتو تخدمو فيهم نتوما البلايص اللي بغيتو تخدمو فيهم ديزاين. هذا المهم انا عزلت هادو ديال اوكي ابلود هنايا نورمالمون عطاني 95%. دونك بقات حتى 5%. دونك كلشي كاين داكشي هو هذاك. المهم غادي تكملو هنا. شوف هي 95%. دونك راه هي هذيك راه عطانا هي هذيك. المهم هو عطاني هذيك اللي كانت خاصانا اللي المهم خاصانا هي هذه. باش تكملو 100% غادي تزيد شي ارتيكل واحد اخر ولا تزيدو تكونيكطيو بشي واحد في هذا. نورمالمون انا كيعطيني هاد لي زيتاب اللي درت كيعطيني فيهم 100%. دونك واحد في هادو ما كانش ما حسبوش. اوكي ماشي مشكل. نجيو نديرو هنا الجوان. هنا كندخلو حنا ديك يعني الباي بال ديالنا. المهم البلاد اللي كنديرو ها هي هنا داك اللي قلت لكم انا من كيبدا يعني الحروف اللي على حسب تحسب. يعني كتبدا من يعني من دولار يعني البلافون ديالي ما تفوتش دولار. وهنا تديرو نتوما ديرو هنا 50 اللي بغى يدير 60 يعني المينيموم ديال اللي كاين هناك الماكس وهذاك المينيموم. المهم حنا غادي ندير انايا ندير 50. اوكي نكروشيو هادي صافي كنديرو كليكيو على هادي. اوكي المهم سي بون مزيان. دابا مزيان. دابا نتوما تبقاو تعمروا غادي تعمروا لي زارتيكل. متبقاوش تستناو بانه فاش غادي تكون شي واحد عجبو ارتيكل يعني بغاه كيتصيفط لكم ايميل في نفس الوقت داكشي اللي درتو دابا اكتيفينا دابا هنايا هو اللي كيطلع. ما كيشري شي واحد شي يبغي يشري راه كيخرج لكم ميساج هنايا
وكتدخلو كتاكسبتيو، يعني يمكن كيعطي واحد لوف، يعني بحال بغا 5 10 ديال لي زارتيكل وبغا بواحد الثمن ناقص، فهمتو؟ كيوصلكم ميساج وكتاكسبتيو ديك الساعة، كتعزل نتوما داكشي اللي بغيتو. كيما قلت لكم قبيله دونك، لأن غير لارتيكل واحد اللي كانت فيه غير وحنا غير شي يعني 530 بحال هكاك، يعني ضربوها في الدولار، ضربوها في ماشي في الدولار اللي غتلقى نيت 530، يعني رجعو في ديك فاصلة 50، دونك راه غادي تعطيكم 265، يعني وغادي بحال هكا، يعني ارتيكل واحد. يعني الا كانوا جوج ديال لي زارتيكل يعني فيهم تقريبا بحال قلنا، المهم نديرو حنا تكون فيهم واحد شي 1400، يعني بحال هكا تضربوها، يعني كنا حنا غير في هذا غتخرج شي 700. المهم فهادشي بنادم يخدم يبقى يعمر لي زارتيكل، يجي ياخد لي زارتيكل يبدا يعمر فيهم، وما يبقاش يتسنى اليوم غدا، بقى خدام بحال هكا، راه قد ما عمر لي كونتيني ديالو راه مزيان. المهم انا لي ليان غنخليهم لكم فواحد البلوك نوت نيت اللي كانت فيها لي زانفورماسيون باش تعمروا بهادو، غنخلي لكم لي ليان لتحت. المهم السلام عليكم.